السلام عليكم. بسبوسه معلكه وبنينه غادي تحمر لك وجهك مع ضيافك. فواحد ال bol غنديرو جوج بيضات مع نص كاس ديال السنيده ونطربوهم مزيان حتى يذوب لينا السكر. نزيدو قبيصه ديال الملح، sachet ديال الزهر، جوج معالق كبار ديال الزبيب اللي مغسول ومطحون، واحد زلافه ديال الكاوكاو محمر ومطحون، انا درت هنا 200 غرام، نص كاس ديال الكوك يكون ميدم نوعية جيدة، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال السميده رقيقه، كاس لاروب ديال الحليب، واحد خمارة، ونخلطو كلشي ونكبوه في واحد ال moule اللي دهنتو بالزبده ورشيتو بالسميده. ندخلوها للفران اللي مسخن من قبل، نشعلو ليها طيب من التحت، وفاش توجد نشعلو ليها من الفوق باش تحمر. في هاد الاثناء ندوزو نوجدو ال sirop باش غنسقيوها. في واحد الكاسرول نديرو كاس ديال الماء مخلط مع المزهر، ونزيدوهم جوج معالق كبار ديال العسل، تقدروا ديروا غير السكر، نديروهم يطيبوا فوق البوطه. هنا فاش خرجناها كنتقبوها مزيان ونكبو فوق هذاك ال sirop اللي طيبنا من بعد ما برد، يعني خاص يكون واحد بارد وواحد سخون، يا البسبوسه باردة وال sirop سخون ولا العكس. وزوقوها باش ما بغيتو. انا هنا درت ليها شوية ال noix من الفوق وشوية ديال الكوك. عرفتوا الريحة اللي كتطلق في الدار، ما نعاودش ليكم، جربوها على حسابي، خليوها حتى تبرد وقدموها بالصحة والراحة.